40 درجه. 40 درجه. 44 درجه توا حاليا. حاليا ويه حاليا فيه الرطوبة، فيه 75% رطوبة وحوالي 44 درجه. حقي vraiment يمكن 44 ولا 45 ولا 40. السخانه دي ما عمري ما شفتها، surtout الرطوبة ما نشرب منها، فهمت؟ تشوف العرق تصب. en tout cas هذا كل مش مشكلة، هذا كل المهم ينتصر فريقهم تونس. هذاك احنا بروحنا بعلمنا برجالنا يلزمنا ان شاء الله اليوم نفرحوا الشعب التونسي، ان شاء الله اليوم نفرحوا في فرانس 2، ان شاء الله اليوم نعملوا قاعدة باهيه، يا رب يا رب يا رب العالمين. ticket هذا واحد درجه نعطيه لخويا التونسي ما عندوش. هديه. هديه. عايش. مش غريب من الشعب الجزائري. اخوان وحنا جوارين. الرسول صلى الله عليه وسلم وصى للجار. الرسول صلى الله عليه وسلم هو نبينا وصى على الجار. توفيق لتونس والجزائر. ان شاء الله نحن توفيق الجزائر. ان شاء الله. انا بنبكي. ما ننساش سيد يوسف، الجزائري والتونسيين كانوا في الليد في الليد. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. On va jouer.